إذا على بركة الله مشاهدين جريدة لقاء ميديا، أهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر من مدينة الدار البيضاء أمام محكمة الزجرية. حنا غنشوفوا مستجدات ديال الملف ديال السيدة اللي تكرفسوا عليها. السلام. من نهار 17 في شهر 6. اييه. باقا ما داروا معايا حتى شي حاجه، باقا ما تشدات ما والو. احكي لينا القصة ديالك باش الناس يعرفوا اللي دخلوا الموجود. خويا، انا كنت جالسة في الجرده، انا وليداتي، ولدي كان يلعب بالكره، جا في هاد السيدة بالكره، جا فيها، ماشي ما جاش فيها، جا فيها بالكره، ناضت بركة تضرب فيه، انا مشيت كنفك ودفعتني، طحت، تهرست من ايدي ومن رجلي. هذه الصورة ديالك ديال اه، ها هي خويا. ديال الحديد هي. اه، دايرة الحديد، ها هو، ها التصوير. مهرسه من القصبة تاعك؟ اه، مهرسه من رجلي، من القصبه، من وتا ايدي تا هي مهرسه منها. مشيت للسبيطار؟ مشيت للسبيطار، درت العمليه، درت الحديد، خرجت، مشيت درت ديكلاريت بها في الكوميساريه. صافي، من تمايا قدمونا للوكيل. الجلسة الاولى داروا لنا الصلح، والثانية داروا لنا الصلح، والثالثة خرجوها هي بكفاله ب 40,000 ريال. شحال اختي السبته فيك؟ شحال فيها؟ فيها كاينه ديال clinique فيها 90 يوم، وديال هذا وديال الطبيب الشرعي. الطبيب الشرعي فيها 60 يوم. 60 يوم. اه. وما تعتقلات؟ ما تعتقلات ما والو. انا بغيت غير حقي دابا، انا ما بغيت حتى شي حاجه، ما بغيت منها لا فلوس لا حتى حاجه، انا باغا غير حقي. يعني وليتي مقعده دابا، ما كتنوضي؟ مقعده، صحتي مشات، نفسيتي مشات، كل شيء، صحتي كاملة مشات، لا نفسانيا ولا معنويا ولا صحتي مشات. حتى الطواليط حاشاك وليت مقهوره منها. يعني حتى الطواليط. السباب ديال الدراري الصغار. السباب ديال الدراري الصغار، هي ناضت تلخ فيه، نضت انا نفك ولدي، دفعتني، طحت. هادشي اللي كاين اختي، انا باغا غير حقي، هادشي اللي بغيت، انا ما بغيت حتى شي حاجة ما بغيت، انا باغا غير حقي، انا ما طلبت حتى حاجة من المخزن، انا باغا غير حقي، ما باغا لا فلوس، ما باغا حتى حاجة، انا باغا غير حقي، انا باغا غير حقي. الوليدات؟ كنتمنى من القضاء او من الله سبحانه وتعالى ياخذ لي حقي. عندك وليدات؟ عندي اربعة الوليدات كاملين صغار كاملين. شكون اللي كيتكلم؟ الاول عنده 13 عام. مول الدار، مول الدار جلس من الخدمه، ما بقى لا خدام لا والو. يعني هو اللي ولا مقابل؟ هو اللي ولا مقابل الدار، مقابلني انا، مقابل الدراري، مقابل المدرسه. كي غنديروا حنايا؟ كي غندير ليهم انايا؟ كي غندير ليهم؟ كيفاش غندير وحقي ما تخادش؟ كيفاش غندير انايا؟ انا بغيت نعرف كيفاش غندير دابا لهاد الحياة ديالي انايا. ولادي ما كاينش اللي قابلهم، راجلي جلس من الخدمه، انا باركه ما بقيت محيده القهره على راسي. انا بغيت غير حقي، وعاش الملك، وعاش الملك، وعاش سيدنا. يعني دابا حاليا لاقيه مشكل؟ لاقيه مشكل كبير، لاقيه مشكل كبير. انا مرضت في نفسيتي، انا صحتي تهرسات، انا صحتي تهرسات، تهرسات صحتي، مشات ليا صحتي. واش ملي ولا لك الحديد في ذاتك باقا شي صحة؟ انا ما بقات لا صحة لا والو. انا باغا غير حقي، انا ما بغيت والو، انا ما كنطلب حتى حاجه، انا باغا غير حقي، انا باغا غير حقي. شنو معكم في جلسه هنا ولا؟ عندي الجلسة ولكن ما عرفتش امتى. درت اليوم درت؟ لا، ما دايزين لا بجلسة لا في والو. يعني جيتي تسمع الصوت ديالك؟ باقا عندي جلسه. انا باغا غير المسؤولين يسمعوني ويتضامنوا معايا، خوتي المغاربه، انا باغا غير حقي، انا باغا حقي. السؤال اختي. نعم اختي. انت دابا كاريه ولا الدار ديالك ولا؟ كاريه، انايا غير كاريه. يعني شحال باش كاريه انت دابا؟ كاريه ب 40. ومول الدار اللي المعين الوحيد ديالك، المعين الوحيد ما صافي جلس؟ اه، راجلي جلس من الخدمه، راجلي جلس من الخدمه. هو اللي معنا؟ هو اللي معاكم دابا. يا جي عندنا. انا خويا. اش بغيت تقول لنا خويا؟ خويا، اش نقول لكم؟ القضاء ما خداش لينا حقنا، تعدى علينا 4 شهور وما تيجرجروا فينا. دير الصلح، دير الصلح، دير الصلح. الوكيل تيقول لك دير الصلح، المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثه، المرة الرابعة خرجها ب 2000 درهم كفاله. ماشي حشومه وعار محكمة عين السبع ما ناخذوش الحق ديالنا. واش مرة مهرسه من يدها ومن رجلها وما ناخذوش الحق ديالنا؟ حسبي الله ونعم الوكيل. هذه المحكمة عين السبع ومولاي، وهذه المحكمة عين السبع ما خدناش فيها الحق ديالنا. تيضحكوا علينا، تسحبونا عندنا ارض، غنديروا ارض، غنشاروا على ارض، 4 شهور وما تيدوا فينا. جي سير، جي سير، جي. علاش غنمشيو نجي؟ جبنا certificat في 60 يوم ديال الطبيب الشرعي، وحده فيها 90 يوم ديال clinique، وما خداوش لينا الحق ديالنا. قال الكاميرات، ديناهم الكاميرات، قال لك جيب الشهود، جبنا الشهود. واش بقى لينا؟ في الاخر خرجوا كذا ب 2000 درهم، المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثه. اش بغاو عندنا هاد الناس هادو؟ والاخرى قالت لك نخسر عليك مليار، خسروا عليك. قالت لك والله ما نضرب عليك نهار، وبالفعل هي ما ضربش علينا لا نهار لا جوج. بصح الحالة هاي المراة مهرسه، مهرسه من يدها ومن رجليها وما خداتش لينا الحق ديالنا. راه حشومه. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انت دابا حاليا جلستي من الخدمه؟ ما بقيت لا خدام لا والو. راه الطاكسي عطينا، راه عطيت الطاكسي، راه محطوط، راه صافي مريح. ها التصاور عندنا عملية ثاني في شهر 11، شهر 15، شهر 11. ها التصاور ديالنا وما خداوش لينا الحق ديالنا، وعيطوا لي البوليس 8 الخطرات، عاد دير الصلح دير الصلح دير الصلح دير الصلح. والمرة الوسطانيه قال لك لا اجي دير التزام، المرة دارت التزام، المرة دارت التزام، دارت التزام. عاوتاني عيطوا لي انا اجي دير الصلح دير الصلح 8 الخطرات. الوكيل تا هو طالع في الصلح، اش من حق هذا؟ المراة مهرسه من يدها ومن رجليها وتيقول لها ديري الصلح. ما بغيتوش ديروا الصلح. ما نديروش الصلح وخا تعطينا 100 مليار، قالت تخسر عليك مليار، ما بغيناش الصلح، بغينا هاد المرة تعتقل. علاش ما تعتقلش؟ علاش ما تعتقلش؟ علاش هاد المحكمة ما ناخذوش فيها حق ديالنا؟ علاش؟ وخو كان هاد الوكيل ولا هاد الرئيس ولا هاد ال commissaire ولا هذا ولا شي واحد في هاد المحكمة وقع ليه نفس المرتو ولا خسو ولا مرتو، غتشد ولا ما تشدش؟ قالت وكيل خوها ماشي وكيل، راجلها ماشي محامي. حسبي الله ونعم الوكيل. بغاو يبيعوا لينا الدم ديالنا هاد الناس، دمنا باعوه لينا، ولكن راه ما نسمحوش في الحق ديالنا، حقنا راه ما نسمحوش فيه، والله ما نسمحوا فيه. كي اليوم كي غدا، عام عامين 3 سنين، حقنا راه ما نسمحوش فيه. واش مرة مهرسه من يدها ومن رجلها ما ناخذوش الحق؟ والاخرى قال لها الوكيل اش عندك؟ قالت لي ضربتني هنا، او ضربتني هنا تهرسانتيه، وضربت الدري عيني زرقاء قاصر، عنده واحد عنده 4 سنين وواحد عنده 13 عام، تيلعبوا في كره، شديتي وبقيتي تصرخي فيهم. ماشي حشومه هادي، ماشي عار. وهاد المحكمة هادي والله الا تعدات علينا مولاي. ودور هنا شوف التعدل اللي كاين في هاد المحكمة هادي، و3 شهور وما تيزرزروا فينا، مشارعين على بلاد على ارض. علاش؟ ما بقينا لا خدامين لا والو. مقابل المراة ولا دير les couches، ما تقدرش تنوض، هاي مهرسه، عندها عملية اخرى، العظم باقي مهرسه، درنا الحديد وباقي عندها ثاني عملية، ما تنوضش تديرها les couches. واش كطالب دابا انت؟ تطالب حقي مع هاد المحكمة هادي، حقي بغيتو ما بغاوش يعطيوه ليا. 3 شهور وما 4 خطرات وما يديو فيا ويجيبوا فيا، يديو فيا ويجيبوا فيا. واش انا ندير مشارع على شي ارض؟ علاش مشارع انا؟ حقي يعطيوه ليا، عطيو ليا حق مرشي، بغيت حق مرشي، حقي يعطيوه ليا. تعدوا عليا ما خديتش حق ديالي. 3 شهور وما سير جي سير تمديد سير 3 شهور سير اجي دير الصلح دير الصلح. علاش غنديروا حنا الصلح معاهم؟ علاش غنديروا هاد الصلح؟ علاش وحده مهرسه من يدها ومن رجليها ونديروا الصلح؟ هاد الوكيل اللي بغى الصلح، هاد الوكيل اللي بغى الصلح كون كانت مرتو غايقول لها ديري الصلح، غدوزها من حدا خت الوكيل تمشي للحبس، دوزها من حدا ختو دوز من حدا ختو وعيرتها تمشي للحبس. وهذا ما خداش لينا حقنا. اش التعدو في هاد البلاد هاد؟ اش التعدو؟ اش التعدو؟ اش التعدو؟ هاد الوكيل بيدو اللي تيتصنت ولا غيشوف هاد الفيديو هذا، يشوف هاد الفيديو هذا، مرتو ولا ختو يدير لها بحال هكا، ما غياخذش فيها الحق ديالها، غيدوي معاها. الله يحفظك. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي تاخذ فيهم الحق. وبغاو يبيعوا لي الدم ديالنا، بغاو يبيعوا، حنا باش نبيعوش دمنا، اللي تعدى علينا غياخذ الحق برزقنا، ما غنسمحوش فيه. تعدوا. شكرا. حسبي الله ونعم الوكيل. سمحوا لنا الاخوان.